السلام عليكم متتبعي قناة ربح ايزيكو، وعواشر مبروكة بالصحة والسلامة والهنا والخير. حلقة اليوم غادي تكون حلوة وجبتها لكم من الشام، وهي القطايف، وهي من الحلويات الشامية اللي تتكون عبارة عن عجينة سائلة تنحضروها على شكل بغرير صغير وتتكال باردة، ويمكن نحشوها بالقشطة ونزينوها بالمكسرات، تتحلى بالقطر أو العسل. وحنا محتاجين لهاد القطايف باش نهرسو شويه من الملوحه ديال اللحم في عيد الاضحى. تابعوا معايا. عندنا في مكونات القشطة لتر من الحليب كامل الدسم، ملعقة كبيرة من الدقيق الأبيض، ملعقة كبيرة من سميدة رقيقة، 2 ملاعق كبيرة من النشا، 2 ملاعق حتى 3 ملاعق من السكر السميد أو السنيدة على حسب الذوق، قطرة من الخل، وماء الزهر. أنا ضفت القليل من حبيبات سكر الزهر أو فاني. غادي نحتاجو في عجينة القطايف 250 غرام ديال السميدة، 125 غرام من الدقيق الأبيض، ملعقة صغيرة من الخميرة الفورية حتى الملعقة ونصف على حسب الجو، ملعقة صغيرة من السكر السميد أو السنيدة باش يتحمروا لنا القطايف، القليل من الملح، ساشي من الخميرة الكيماوية، وغادي نحتاجو كذلك 3 كؤوس ديال الماء الدافئ. نبداو على بركة الله بتحضير عجين القطايف. كناخدو إناء كنوضعو فيه السميدة الرقيقة والدقيق الأبيض ونضيفو لهم الخميرة الفورية، سكر سميد أو السنيدة، القليل من الملح، الخميرة الكيماوية، والماء الدافئ. ونخلطوا العجين وندوزوه في الخلاط الكهربائي، هو ضروري يجي بحال البغرير، وبالتالي نقدروا نحتاجو نزيدوا القليل من الماء ونخليوه يرتاح تقريبا نصف ساعه، الوقت اللي نوجدوا فيه القشطه. غادي ناخدو كاسرول ونوضعو فيه نصف لتر من الحليب، وقبل ما يغلى نضيفو ليه 2 ملاعق كبيرة من الخل، ونوزعو الخل جيدا، ومن نلاحظو ان الحليب تكلل ونفصل عن الماء نطفيو على النار.
ونصفيوه في مصفاة ونقطروه جيدا من الماء. غادي ناخذ نصف لتر من الحليب المتبقي ونزيدو عليه السنيدة او سكر سميد، الدقيق الابيض او الفورس، النشا، وكذلك السميدة. ونسموه بماء الزهر ونصف ساشي من حبيبات سكر الزهر، ونمزجو العناصر كلها. ونوضعوه فوق النار باش نوجدو كريمة شبيهة بالكريم باتيسير مع التحريك المستمر حتى يعقد الخليط. بعد ما تسنينا على الكريمة حتى عقدات، غادي نضيفو ليها القشدة اللي وجدنا في بداية الحلقة ونمزجو الكل ونحاولو ندوزوه في خلاط كهربائي باش تولي القشدة كريمية، وبالتالي نتخلصو من الكويرات كلها. ودابا غادي ندوزو باش نطيبو القطايف اولا بغرات الشام كيف ما سميتو. والمغربيات تبارك الله كلهم حادقات وتعرفوا يطيبوا البغرات. نخليكم مع الصور. ودابا غادي نعمرو القطايف. غادي ناخدو البغرير نحاولو نغلقوه من جانب واحد ونعمروه بالقشده ونزينوه بالمكسرات اللي متواجده عندنا. المشارقه تيزينوه بالفستق، انا اختاريت اليوم نزينو بالجنجلان اللي سخنته من قبل. وهكذا نكون وجدنا القطايف الشرقية بطريقة مبسطة. وأنا متأكدة أنكم إذا تقصوا البغريرة الأولى ما غاديش تقاوموا الكمية الباقية، وأكثر شيء إذا تناولتهم بالعسل. نتمنى لكم شهية طيبة وواشر مبروكة بالصحة والسلامة إن شاء الله.
وما تنسوش تدعموا القناة، تشتركوا، تخلوا التعليقات ديالكم، وبالطبع تفعلوا الجرس باش توصلوا بجديد القناة. إلى اللقاء.